تعالوا نعمل مع بعض الكشري المنجز في حله واحده. ازيكم احلى ناس في العالم، انا عمرو حلمي والنهارده جاي اعمل لكم وصفه الكشري المنجز او كشري الحله الواحده. ليه بعمل كده؟ لان احنا في عيد الام الايام دي ومش عايزين نعمل مواعين كتير وندربك المطبخ، فهنعمل لماما كشري في حله واحده. والنهارده هستخدم فيه الباستا بتاعت سيتشيليانو، هي باستا براند مصري بس على الوصفه الايطاليه. تعالوا اقول لكم المكونات. رز مصري مغسول منقوع لمده نص ساعه، عدس اسود منقوع من قبلها بيوم، حمص مسلوق، شعريه، مكرونه البو سيتشيليانو، طماطم متقشره ومتقطعه مكعبات صغيره في العصير بتاعها، ثوم مفروم، صلصه طماطم، بصل مفروم. والسر بتاعي في الوصفه دي هو البصل المجفف اللي هتلاقوه عند العطار او السوبر ماركتس. ده بعمله هو الورد بتاع الكشري او البصل المحمر، بدل ما نقطع بصل ونعيط كتير. البصل المجفف ده بننزله ثانيه على النار بيبقى بيرفكت. سكر عشان الصلصه، فلفل حراق، كزبره ناشفه، شطه، كمون، فلفل اسود وملح، عصير ليمون، خل ابيض. اول حاجه هعملها هقلي الورد ده عشان الخطوه دي هيترتب عليها الوصفه كلها. ليه؟ لان احنا ناخد الزيت اللي قلينا فيه البصل ده هنعمل بيه كل حاجه في الخطوات بتاعت الكشري. يلا بينا. هننزل البصل الجميل ده، وبصوا مجرد ما هينزل مجرد ما هيطلع تقليبه، ونكون محضرين الطبق بتاع المناديل عشان في ثانية بيلون واحنا مش عايزينه يغمق جدا. هناخد الزيت ده ونصفيه ونستعمله في بقية الوصفة. هحط الزيت في الحلة وهنزل الشعرية تتحمر في الزيت بتاع البصل ده. لما الشعرية تبتدي تاخد لون حلو كده هنبتدي ننزل عليها الرز. لما الرز يتغلف كله بالزيت هعمل ايه؟ هنزل عليه معلقة توم. انا بحب جدا اطعم الكشري، ما بحبوش كده يبقى ايه كل حاجه لوحدها ملهاش طعم، لا الكشري بتاعي كشري حرش. وبعد كده العدس اللي في جبه اللي انا نقعه، شويه بقى كمون كده حلوين عشان ايه البقوليات الجميله اللي تتحط، ملح، واخر حاجه فلفل اسود. هنحط دلوقتي الحمص المسلوق، واخيرا مكرونه سيتشيليانو. اخر حاجه هعملها هي احط الميه لحد ما يبان بس ايه كده نص عقله او عقله. هنسيب الكشري يغلي، واول ما يغلي هنوطي النار، هنخليها ضعيفه جدا وهنغطي طبعا، وهنعمله معامله الرز العادي جدا. دلوقتي برضو مع الزيت بتاع القليه بتاعه البصل هنحطه عشان نعمل الصلصه. هننزل على الزيت البصل، ثوم مفروم، فلفل حراق وده اختياري، صلصه طماطم. بنعمل ليه طماطم كده؟ عشان الطماطم تتكرمل، السكر اللي في الصلصه بيطلع لنا طعم كده محمص جميل. نحط شويه كمون، ملح، فلفل اسود، واخيرا شويه سكر عشان المزازه بتاعت الصلصه. بعد كده هطش كل ده بشويه خل. الله على الريحه، سامعين الصوت وشامين الريحه اكيد. ودلوقتي بقى الطماطم المتقطعه المتقشره، وبس كده هنسيب الصلصه دي تستوي كده على نار هاديه لمده نص ساعه، وهتبقى احلى صلصه كشري عملتوها في حياتكم. على نار متوسطه بقى هنعمل الدقه. هنزل نقطه زيت، نقطه بجد بس نسوي فيها شويه توم كده عشان بحب التوم يتعرض للنار، مش بعملها على البارد عشان التوم يطلع الطعم بتاعه. بصوا الزقزقه دي مزيكا. هنزل بعدين شويه كمون، كزبره، ملح، وبعدين هنطش ده كله بشويه خل، شويه ليمون، شويه ميه سلق حمص او ميه عاديه. نقلب كل ده وهنسيب الدقه تبرد، وبعد كده نستعملها. وبألف هنا وشفا. دلوقتي هنعمل بقى زيت الشطه او الشطه الزيت الخطيره بتاعت المطاعم بتاعت الكشري. هنحط شويه زيت حلوين كده، وبصوا الحركه الجريئه دي، غموا عينيكم في الحركه دي عشان في ايه عينيكم هتوجعكم سنه. هنحط الشطه، شطه كتير، كتر يا معلم. وهنحط عليهم معلقه صلصه عشان يديها لون حلو وطعم تسكيره. وهنقلب ده بسرعه كده. بصوا شر هنا فيه شر، خلي بالكوا الشطه دي حاميه جدا جدا جدا. هعمل ايه بقى بميه الحمص او ميه عاديه؟ هنزل كده. ليه بقى بحط الميه؟ عشان لما تغلي الشطه هتنزل تحت والزيت هيطلع فوق، الميه هتفصل عن الزيت، وهو ده الزيت اللي هناخده هيبقى زيت الشطه. يلا كده بقى الشطه جاهزه. تعالوا اقدم الكشري واوريكم المنظر النهائي. بصوا مفلفل ويجنن. تعالوا نغرف بقى الكشري ده. دلوقتي بقى هنزين اللوحه اللي تجنن دي الكشري بتاعنا. هنحط الصلصه، وهنحط كمان شويه حمص فوق الوش كده. كمان هناخد شويه ورد، ده اهم فقره بالنسبه لي في الكشري، الورد ده. شويه زيت شطه شرير، بصوا اللون. هناخد كمان طبعا الدقه
واخر حاجه العيش المحمص. وعملت كل ده النهارده الطبق العظيم ده بالباستا بتاعت سيتشيليانو. جربوا الوصفه دي وقولوا لي رايكم ونزلوها عندكم، اعملوا منشن انا وسيتشيليانو عشان نشيرها لكم. وبالف انا وشكرا.